السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواتي في الله، معكم ام ايوب، فيديو جديد، فيديو تطبيقي ومشاركه جديده. نكمل معكم التتمه ديال هذه الخدمه اللي بديت معكم واللي نالت الاعجاب ديالكم وطلبتوني بزاف على العقيدات. فاحنا في هذا الفيديو غادي نكملوا ان شاء الله، وكنعتذر للتاخير، دائما كنعتذر للتاخير. ها هو نستوك كيف جا، ها هو ساليناه، وصلنا هنا ودرنا الفتحه ديال العنق. ها هي الخدمه كيف طالعه. انا كنت وريت لكم واحد اخر عند جوج ليلبات كيجي بحال الشكل هذا، كيجي بهذا الشكل، كيجيو العقيدات بحال هذا الشكل هذا. ومنين كيبداو منا كنبداو منا وكنمشيو كنطلعوا، ومنين كنوصلوا هنايا كنوصلوا التقطيعه ديال الفتحه ديال العنق، الفتحه ديال العنق. فشوفوا التقطيعه فين راها، وشوفوا انا فين حابسه العقيدات، لانه ما كنوصلش العقيدات حتى التقطيعه ديال العنق. دائما تكون هاد القلبه، هاد التقطيعه ديال القلبه اللي كنقلبوا ديال القب ديال العنق هنايا كتكون قبل التقطيعه بجوج سنتيم. كنبداو حنايا في اي موديل كنبداو حنايا نديروا الفتحه ديالنا ديال العنق قبل ما نوصلوا التقطيعه بجوج سنتيم، سنتيم ونص مزيانه. منين كنقلبوا بحال هكذا، من كنقلبوا القب ديالنا بحال هكذا، ما كتبانش هذيك التقطيعه. الا درتيها حد فين قطعتي، فين بديتي الفتحه تديري هنا التقطيعه، فكتبقى تبان هنا هكا، ما كتبقاش تبان. كيجي الفينيسيو ديالها مزيان، كيجي الطوق بهذا الشكل هذا. ف حنا غادي نديرو هذا النهار العقيدات. ها هو غادي ندير العقيدات حيتاش صافي انا هاد الجلابه بقى لها غير العقيدات والشرك والتضريس وصافي. نشاركها معكم في الاستعراض هي وهاد الجلابه اللي وريت لكم. وسولتوني شنو راني دايره لها هاد الجلابه، واش غادي تمشي سامبل، واش ان شاء الله في الاستعراض غادي تشوفوا كيف طلعوا ان شاء الله، لانها انا راني دايره فيها الطرز المسوس. ها هما الكميمات، كتشوفوا الكميمات كيف طالعين رائعين. هذا الطرز المسوس. ان شاء الله غادي نشوفوها في الاستعراض، نعطيو التفاصيل كامله، التفاصيل ديال هذاك المسوس، الثمن ديالو والمده اللي كياخذ باش كيتخدم. المهم هما جوج ليلبات بحال يعني غادي نحطهم لكم ان شاء الله في الاستعراض باذن الله تعالى. دابا غادي نديرو غير التطبيق ديال الحمصه، كي غادي نديرو نشركو هاد الرنده بالعقيدات. على بركه الله كنبدا. غادي الاول نقرب لكم الصوره مزيان من اجل التطبيق. هي هنا كنا بدينا بجوج غرزات، هي في البدايه كنا بدينا بجوج غرزات. هي نهز هذيك الغرزه، غادي نهزها من هاد الجهه هذه، نهزها في الرنده. ها هي غادي نهزها في الرنده بحال هكذا. ها هي واحد الغرزه، ها هي واحد الغرزه، ونزيد الغرزه الثانيه مباشره. ها هي الغرزه الثانيه، نهز الغرزه الاولى في الفي ديالي. ها هي نهز الغرزه الاولى في الفي ديالي هكذا في هذه الجهه، ونهزو هادوك جوج غرزات. ها هي وحده، ها هي الثانيه. نرجع ما نضربش في الرنده، غادي نرجع هنا غادي نرجع هنايا هادوك جوج غرزات نهزهم، نرجع تاني
في هذوك جوج غرزات هانتي نرجع هنا جوج غرزات باش نبداو نبنيو العقيدات على جوج ديال الغرزات، واللي بغات ديرهم على 3 ديال الغرزات. من الاول تبدا نصف الطوق على 3 ديال الغرزات وديرهم هكا. نولي تاني نهز. انا دابا كنخدم هاد جوج غرزات، غادي ندير واحد 4 أو 5 ديال الاسطر. غادي نطلع في هذوك 4 في هذوك جوج غرزات 5 ديال الاسطر ها هما. واحد جوج 3 4 نزيد واحد شوفوا 1 2 3 4 بقات لي عاد واحد السطر. من الافضل انك تطلعيها على 5 ديال الاسطر لانها في وسط ديال الراندا كتجي عاليه كتجي زوينه، حسن ما تطلعيها على 4 طلعيها على 5 كتجي فنه كتجي عاطيه العين وعاليه. ها هي شوفوا دابا ها هي هنا طلعنا جوج غرزات على هكذا 5 ديال الاسطر. كي كنديروا نعرفوا بلا 5 ديال الاسطر. ها هي 1 2 3 4 5. دابا شنو غادي نديروا؟ غادي نرجعوا ماشي غادي نضربوا هنا في الراندا، لا غادي نرجعوا في الغرزه الاولى اللي ضربنا هكذا، وغادي نقلبوها بحال هاد الطريقه هذه. غادي نقلبوها بحال هكذا بواحد اليد، نشدوها بواحد اليد ونجبدوا بواحد اليد بحال هكا. نضربوا في الراندا ديالنا في الغرزه الاولى في الغرزه الثانيه، لانها هي الراندا حنا عندنا غراز. ها هي 1 ها هي 2 ها هي 3 ها هي 4، فكنمشيو غرزه غرزه، ولكن ما كنمشيوش غرزه غرزه دائما. منين غادي تكوني طالعه بعدا نسدو هذه. غنشرح لكم هذه القضيه باش ما تبوق لكمش السطوق باش ما يتبوقش. نهزو ها جوج غرزات اللي على العقيده ها هي، ونوليو نضربو ماشي نضربو في الراندا، لا كنضربو هنا في دوك جوج غرزات اللي كنا نهزو هنا. ها هي في الغرزه الثانيه هنا شفتوا فين ماشي في الراندا، لا كنضربو في الجنب ديالها هنا باش نسدو هاد العقيده هذه. ها باش نسدوها وندفعوها بحال هكذا وباش تسد مزيان وتجي بهذا الشكل هذا. من بعد غادي تهزي الغرزه الثانيه هكذا ونهزو ها جوج غرزات هكذا. نهزو الغرزه الاولى كذا الغرزه اللي من بعدها صافي حنا كنمشيو غرزه غرزه نضربوا في الراندا. هانتوما البنات طلعنا دوك جوج غرزات، ها هما عادي طلعنا دوك جوج غرزات هكذا 5 ديال الاسطر 1 2 3 4 5 وصافي. كنقلبوها تقلبيها تبقاي تدفعيها شويه هكذا ونهزو هنا الغرزه ما نقزوش لانها مقاده. ففوقاش تنقزي ملي تحسي ما تنقزي غرزه ملي تحسي بلا بدات بغات تبوق لك بدات كتميل لك وكما نقزتي منها غرزه خصك تنقزي منها غرزه.
يعني ماشي تبقاي تنقزي غير من واحد الجهه، هاد الجهه تهزي فيها متابعه واحده حدا وحده، واحد الجهه تبداي تنقصي بها غير هي، ما غاديش تجي لكم قاده. منين تطلعي الفوق غادي تجيك الفتحه ما مقداش ديال الفوق. فكما كما نقزتي هنا جوج غرزات غادي تطلعي شويه وتنقزي من هاد الجهه جوج غرزات بحال هكذا. نشدوها بحال هكذا وثاني نهزو الغرزه الاولى هنايا هكذا، ونهزو هاد جوج الغرزات اللي عندنا هنا فوق الحموصه وكنعتذر الا جات الاصوات بزاف في الفيديو حيت راه كاين الاصلاحات في الشارع برا، كاين تراكس وكاين ولدي حدايا كيجغدد. وهكذا ها حنايا كنديروا بين الحموصه بين العقده ولا الحموصه كل واحد كيسميها ولا الفراكه، بين وحده وحده كنديروا هذا السطر هذا ديال الرانده باش تجي ما تجيش متزاحمه راكبه وحده على وحده، كتجي وحده قدام وحده كتجي زوينه. مع كتطلعيها 5 ديال الاسطور كتجي عاليه وكتجي مقاده كتجي زوينه. بحال هكا. هنا دابا ثاني غادي نعاودو نهزو في هاد جوج غرزات، نهزو في هاد جوج غرزات 5 ديال الاسطور باش نطلعوا عليها هذيك نكونوا هاد العقده هذه هاك. وحنا مستمرين وحنا كنسعفوا مع النسطوق ديالنا وحنا طالعين. كتاخذ واحد المده ديال المهم انتي وخدمتك انتي وشحال غادي تجيبي فيها. انا نجيب فيها يومين، كاين اللي تجيب فيها خفيفه تبارك الله وعندها الوقت تجيب فيها نهار غير نهار تطلعها تسد هاد النسطوق، ولكن انا دابا غادي نجيب فيها يومين عاد باش نسدو. يعني نقد نخدم هاد النهار النص ديال هاد النسطوق، نقد نكمل هذاك النص عرفتش نهار ونص. المهم ما نقدش نساليها غير في نهار، ولكن كتاخذ هي كتشد شويه الوقت، ماشي بحال غير غورميط ولا غير شي ثلاثيه ولا غير شي لوايه. فهي هاد العقيدات هادو معروفين انهم كيشدوا الوقت كيعصبوا بس شويه في الخدمه ديالهم، ولكن زوينين كيجيو رائعين في النسطوق، كيجيو رائعين. كتجي خدمه انيقه كتستاهل الوقت اللي كتضيعي فيها. ها هي بحال هكذا وصافي. وحنا كنستمروا بهذا الشكل هذا وحنا كنسدو في النسطوق ديالنا. نتمنى الدرس ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم، وطبيعه الحال مازال عاد باقيه بزاف ديال الدروس. انا مازال عاد عندي بزاف ديال الموديلات اللي مازال عاد غادي نطبقها معكم سواء في قناه المبتدئات او في قناه المحترفات. فكاين حتى الطرق غادي ندير لكم نفس الموديل، ندير لكم طريقه عاديه ديال المبتدئات ونقد ندير لكم طريقه المحترفات، لانه كاين جوج طرق ديال الخدمه ما كاينش غير طريقه واحده. فمثلا انايا غادي نبدا معكم شي كميمات، فغادي نبداهم بجوج طرق، طريقه خاصه ديال المحترفات وطريقه ديال المعلمات، كل واحد وشنو كيفضل يدير. فان شاء الله تكون القناه غنيه ومفيده ان شاء الله تعالى. فكيجي بحال هكذا كيجيو العقيدات بحال هكذا، وانتي غاده وانتي طالعه كتشتركي في هذا النسطوق ديالك حتى كيجيو كيف ما وريتكم في الاول، كيجيو بهذا الشكل هذا. ها هما كيجيو بهذا الشكل هذا وانتي غاده، ما كيجيوش متراكبين على بعضياتهم وما كيجيوش دايرين.
ما كيجيوش متراكبين على بعضياتهم وما كيجيوش مبوقين، يعني منين كتشدي نص الطوق وكتسرحيه كيجيو مسرحين بحال هكذا. نتمنى الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.